الحكم النهائي يصدر في 3 جانفي باذن الله، وبعد ذلك هو حر ان شاء الله ويدير déclaration ان شاء الله في ارض الوطن. الموضوع الثالث اللي هو خطير وخطير جدا، راهي صايرة كارثة كبيره. كنت انا نقول على 106 كارثه، mais اكثر من ذلك. الناس هضرت معايا، قالوا لي صوفيا، في التيك توك راه الالحاد، راه بداو ينشروا الالحاد في الجزائر، يعني الناس اللي ما تامنش بربي عز وجل. قلت لهم انا ما تطلعوا معاهم ما تقيموهم. كاين الناس يعني بقات تتجادل وتحكي معاهم وتحاول تبرهن بان الله عز وجل موجود. le fait اللي تطلعوا معاهم وتنشروا لهم وديروا في publicité، هذاك يزيد يوسع. وحنا les jeunes تاعنا راهم مأثرين بزاف بهذه الامور الا من رحم ربك. donc نداء للدولة الجزائرية انها تتراقب هذو تاع التواصل الاجتماعي، réseaux sociaux. وهي الكثرة جاية منا من الخارج، bien sûr هم يضربوا فينا. في